اخوان، الفيترينا شنو فيها هاد النهاريات هادي؟ كل مرة كيزيدوها حيت يجبدوا بياسات، فهمت، وكيحطوا فيها ال pièces المليح. كاين هذا الكاط هذا، يا سلام. هذا ماشي Timberland، لا لا، هذا الاخوان ماشي Timberland، هذا ماشي Timberland. هذا ها هو هذا ال rose، هذا Timberland. هذا شفتوا، هذا كيخرج، هذا تجيبو تبيعو، هذا تجيبو تبيعو. كاينه هذه، ها هي هاد ال Asics، شو كي دايره، باينة واعره، مازال جديده. شنو اخر كاين هنايا؟ كاين هاد New Balance، شنو كي دايرة ال système ديالها من التحت، différent شي شويه. كاين هاد Jordan هنا، هادي Dunk ولا Jordan؟ هادي هو الشعار ديال Jordan هنايا، مزيانه. اذا هادو هما البيوسات اللي بانوا لي انايا بانهم راهم مزيانين. كاينه هاد ال Fox، كيقولوا لها ال Fox كنظن. هذه هي في هذه اللي كانت تقطعات لي، درت لكم فيديو في التصوير بانها راه صعيبه. كاينه حتى هاد النايك، هذه هي زوينه. صافي، تقريبا هادشي اللي بان لي تما. كاينه ليها واحد ال Air Max فيها واحد اللوينات زوينين. هذه هي، تقريبا هادشي اللي كاين بلا ما نصورو السيده. هذا ما كان اخوان. قلت لها تجيب لي هذه نشوف الثمن ديالها، جابت هذه، لقيت الثمن ديالها زويون. المهم هي غالية واني مزيانه، تجيب رزقها كما كيقولوا. ها هي 34، 35 دولار، 35 دولار مزيانه. غادي تمشي بواحد 50، تمشي ب50، 54، شي بيع وشراي. ها هي راه واخدها انا، دايرة ما عرفتش شحال الثمن، وريتها لكم قبيله، يمكن الثمن ديالها 7.29 تقريبا، بحالها تقريبا، ماشي نفس ال série لكن تقريبا راه بحالها، نفس هادي هي Pure Gel. حتى هذا راه Pure Gel، هذا design واحد اخر. نفسها، هذا موديل وهذا موديل، هذا يمكن موديل قديم، هذا موديل جديد. صافي، هذا ناخذها. هذا الاخوة لقيتو رخيص، واخا نتوما كتشوفوا جديد، تقريبا كيبان جديد، وانا لقيتو رخيص، فهمتوا؟ داير 30 دولار، لقيتو رخيص كيتباع اونلاين، ما غاديش ناخذو. لو كان Timberland بهذا الثمن ولا يكثر شوية ناخذو. Okay، thank you so much. You're welcome. I take it now. Okay. صافي، نخلصوا الاخوان وحنا ناضيين. عرفتوا هاد ال pièce هادي جات ديك السيدة اللي كاينه تما، المهم هادو كانوا محطوطين، جات وبقات تشوف في الثمن، بقات تدير في هذيك، قالت لي 35، قالت لي راه رخيصه. قلت لها راه هادشي اللي فيها. قالت لي normalement هادي خاصها تكون كثر حيت كاينه لهيه. قالت لي خاصها تكون كثر. قلت لها راه 35، حيت قالت لي راه جديده. قلت لها شنو، واش بغيتي تزيدي لي فيها في الثمن؟ قالت لي لا، قالت لي غير normalement هادي خاصها تكون اغلى من هاد الثمن اللي كاين هنايا. وراه والله تيزيدوا فيها بالله، شكات فيها، جات بقات تشوف فيها. ايوا نقولوا صيدناها، شوف 35 و هذا تستاهل الاخوان، 35، واحد بياع وشرا يستاهل، وحتى واحد لباس راه يستاهلها، فهمت؟ غادي راه تخلص عليها 60 دولار وتلبسها مرتاح. هذا راه ال pièce ديال 100 دولار الفوق، ولا ما نقولوش 150، 160، شي حاجة بحال هكا.